والله بصير بالعباد والله ولي المؤمنين والله خير الماكرين والله ذو فضل عظيم والله غفور رحيم والله شديد العقاب والله بصير بالعباد والله ولي المؤمنين والله خير الماكرين والله ذو فضل عظيم والله غفور رحيم والله شديد العقاب والله بصير بالعباد والله ولي المؤمنين والله خير الماكرين والله ذو فضل عظيم والله غفور رحيم والله شديد العقاب والله بصير بالعباد والله ولي المؤمنين والله خير الماكرين والله ذو فضل عظيم والله غفور رحيم والله شديد العقاب والله بصير بالعباد والله ولي المؤمنين والله خير الماكرين والله ذو فضل عظيم والله غفور رحيم والله شديد العقاب والله بصير بالعباد والله ولي المؤمنين والله خير الماكرين والله ذو فضل عظيم والله غفور رحيم والله شديد العقاب والله بصير بالعباد والله ولي المؤمنين والله خير الماكرين والله ذو فضل عظيم والله غفور رحيم والله شديد العقاب والله بصير بالعباد والله ولي المؤمنين والله خير الماكرين والله ذو فضل عظيم والله غفور رحيم والله شديد العقاب والله بصير بالعباد والله ولي المؤمنين والله خير الماكرين والله ذو فضل عظيم والله غفور رحيم والله شديد العقاب والله بصير بالعباد والله ولي المؤمنين والله خير الماكرين والله ذو فضل عظيم والله غفور رحيم والله شديد العقاب والله بصير بالعباد والله ولي المؤمنين والله خير الماكرين والله ذو فضل عظيم والله غفور رحيم
والله شديد العقاب والله بصير بالعباد والله ولي المؤمنين والله خير الماكرين والله ذو فضل عظيم والله غفور رحيم والله شديد العقاب والله بصير بالعباد والله ولي المؤمنين والله خير الماكرين والله ذو فضل عظيم والله غفور رحيم والله شديد العقاب والله بصير بالعباد والله ولي المؤمنين والله خير الماكرين والله ذو فضل عظيم والله غفور رحيم والله شديد العقاب والله بصير بالعباد والله ولي المؤمنين والله خير الماكرين والله ذو فضل عظيم والله غفور رحيم والله شديد العقاب والله بصير بالعباد والله ولي المؤمنين والله خير الماكرين والله ذو فضل عظيم والله غفور رحيم والله شديد العقاب والله بصير بالعباد والله ولي المؤمنين والله خير الماكرين والله ذو فضل عظيم والله غفور رحيم والله شديد العقاب